من عنصر الجمهور في تأثيره على النتائج في الملعب. الكلام اللي قاله المهندس عدلي في التأثير ما يحدث خارج الملعب وتأثيره على البساط الأخضر. الأهلي لعب مع بيراميدز بدون جمهور، واتقال التفسير لأن المباراة في ملعب الدفاع الجوي وهو أحد الملاعب اللي مش مسموح فيها بدخول جماهير. الزمالك هيلعب مع بيراميدز بس في بترو سبورت، مباراة الزمالك، ومن ثم الزمالك من حقه إدخال جماهيره وبيراميدز يدخل جمهور عشان المباراة مش في الدفاع الجوي. طيب هنا في سؤالين، يعني الأهلي في الدور الثاني مع بيراميدز بره الدفاع الجوي لأنه هيكون ملعب الأهلي هيكون فيه حضور جماهيري ولا لا؟ معناها كده ده النقطة المنتظرة. الزمالك لما هيلاعب بيراميدز في الدفاع الجوي في الدور الثاني مباراة بيراميدز مش هيبقى فيها جمهور؟ ننتظر. المباريات اللي أقيمت لبيراميدز داخل الدفاع الجوي وحضرها جمهور كان موقف لجنة المسابقات ولا حاجة ولا حاجة وموجودة. فده جزئية ازدواجية المعايير اللي المهندس عادل أشار إليها، مش بس فيما يخص قرارات التحكيم في الملعب، لا القرارات الإدارية براه اللي انت بتطبقه على سين ما بتطبقهوش على صاد للأسف. هنا ده الكلام، عايزين تديروا بشكل موحد بشكل واضح وبشكل صريح المسطرة على الكل، غير كده ابقى اعرفوا ان انتوا مش واقفين في المكان الصح. لان في راجل رئيس منطقه بني سويف تجرأ وقال انا ما اعرفش حاجه عن موضوع قيد عبد الله السعيد. اول قرار لمجلس اداره اتشال. اهو ده برضو يعني حتى دي مش معموله بحنكه. انا كنت اجيبه حق معاه واقول له انت عملت كده ليه؟ فسر لنا معنى كلامك ومن امتى احنا محتاجين رايك مثلا. لانه طلع قال لك انا مش محتاج راي المناطق، انا عندي الباسورد. تعرف القصه ايه؟ ما انا هعرفها منك دلوقتي، بس انا بتكلم لو الامور طبيعيه كانت هتمشي بشكل طبيعي. تعالى حق معاك، انت ليه قلت كده؟ طب وانت من امتى بيتاخد راي المناطق؟ ما احنا عندنا الباسورد كده. ولو طلع غلطان يعتذر او يوجه له اللوم، انما اتخض من اللي قال واروح شايله. النهارده اجتماع مجلس اداره اتحاد الكوره قرر اقاله الدكتور محمد زين رئيس المنطقه وتعيين اخر. راجل استاذ جامعي واستاذ في الاعلام ليه؟ ليه؟ يعني انا ما اشوفهاش كده. انا يعني حتى لو مضايقني ممكن يكون هو اتصرف بطريقه فيها تسرع مثلا. الامر لا يحتمل اكتر من المساءله. وهو كرجل مسؤول اذا اكتشف انه كان غلطان ومتسرع مؤكد كان هيطلع يعتذر. طب هل هي إقالة ولا استقالة ولا إيه ظروفها؟ لأن هي واقعة ارتبطت بقيد لاعب في توقيت غريب جدا وعجيب ومريب، والحقيقة مش مريب لأنه الريبة تحتمل هذا وذاك، لكنه أمره كان مفضوح جدا إنه يتم فتح الاتحاد، يتم الكابتن مجدي عبد الغني يقول للدكتور وليد العطار الساعة 4:30 الفجر تروحوا الصبح تسجل 2 لعيبة لبيراميدز، فيكلم الكابتن هاني ابو ريده ويكلم المهندس احمد مجاهد ويكلم الكابتن احمد شوبير، والكل يقول له لا مش وقته وفي مباراه داخله، والكابتن مجدي يقول له لا تروح الصبح الساعه 8 وتبلغني، ويتم الفتح والقيد. المهم قصه كبيره كشف عنها الدكتور محمد زين رئيس منطقه بني سويف لما فوجئ بانه كارنيه اللعيبه اللي منشور مذكور فيه ان المنطقه منطقه بني سويف اللي هو بيرأسها واللي ما يعرفش حاجه عنها. فكتب الراجل وقتها ما يوضح به موقفه ان احنا مش عايزين نكون كما الزوج اخر من يعلم، وقال ان هذه المسألة مريبة جدا وعجيبة. كانت النتيجة النهاردة مجلس إدارة الاتحاد في اجتماعه أقال الدكتور محمد زين وعين آخرا رئيسا لمنطقة بني سويف. هل هي إقالة أم استقالة أم خلفيتها إيه؟ دكتور محمد زين أهلا بحضرتك. أهلا بك يا إبراهيم بيه. تحياتي وتحياتي المهندس عادل القيعي. تحياتي للباشمهندس. اهلا بحضرتك يا فندم. الله يخليك يا فندم. دكتور انت يعني وانا عايز اقول للساده المشاهدين بس الدكتور محمد زين يا جماعه غير انه صحفي واعلامي كبير لكنه كمان استاذ اكاديمي مرموق، هو عميد لكليه الاعلام ببني سويف، فبالتالي ما اعتقدش انه اللي بيتهموا من الاتحاد انه الراجل حب يعمل شو اعلامي، اعتقد هو اخر من يحتاج الى هذا الشو. اتفضل. حضرتك شاهد، حضرتك طلبتني الحلقه اللي فاتت بعد الموضوع مباشره وانا رفضت ان اخرج. صحيح. الكابتن اسلام الشاطر طلبني وانا رفضت ان اخرج. ايوه. صدى البلد طلبت اكتر من قناه طلبت، انا لان انا ما بتاجرش موقف، انا كنت بتكلم عن مبدا عام. كيف
يتم امتثال او الصاق نادي بمنطقه والمنطقه لا تعلم، ده اول شيء. ثم انتقالات لاعبين بمليارات الفلوس والمنطقه لا تعلم. ثم قيد لاعب يوم الجمعه والمنطقه لا تعلم. انا ما بقولكش ان انا ليا حق، ما اتكلمش في اللوائح، اللوائح دي لوائحهم والكتاب كتابنا والكل بنعمله والدفاتر دفاترنا. نقسم الغنيمه كيفما تشاء لنا في الاتحاد مش في المناطق. مصر دي غلبانه، عليها السمع والطاعه وعليها ان تطأطئ لانها مسؤوله عن يعني ناس غلابه ما لهمش نفوذ. لكن المنطقه انا قلت مبدا ان المنطقه ما تبقاش اخر من يعلم، وتحدثت ان لو المنطقه ليها حق، انا بقول لو المنطقه لها حق انا ارفض ان تكون بني سويف خيال مآتة، او انها تكون الزوج اخر من يعلم، او انها تكون كوبري اللي عدى عليها اي شيء. لان بني سويف محافظه كبيره وخرجت ناس كبار وفيها لعيبه كبار جدا جدا لعبوا في انديه ممتاز وكبار الاسماء موجوده. يعني بني سويف مش محافظه صغيره عشان احط اسمها والزقه. الاسيوطي كانت تبع منطقه بني سويف اوكي، لكن ما جاء بيراميدز ينسبوا له المنطقه ما لقوش فنزعوه بني سويف. ماشي يعني ومنا احنا بنقول ومنا. طب هتقيدوا لاعب زي ما انت زي ما انت قيدت والسيستم معاك والباسورد معاك وكل حاجه معاك، فانت معاك تكتيك يا منطقه احنا هنسجل الفلاني او هنعمل الفلاني. طبعا الكلام ده لم يحاط به علما اي شيء. انا سالت جميع زمايلي في مجلس الاداره، سالت جميع الجهاز الاداري ولا نعلم اي شيء. فقلت يا ناس عايزين مبدا، انا بتكلم في مبدا ان المنطقه ما تكونش اخر من يعلم، وان اذا كان هناك حقوق، اذا كان هناك حقوق للمنطقه من مقابل انتقال اللاعبين في الدوري الممتاز اللي هم يملكوه وهم بيقتسموا وبياكلوا البيضه، الفرخه اللي بتبيض بيضه دهب بياكلوا الفرخه والبيضه وكل شيء لوحدهم. المناطق دي غلبانه، احنا عندنا شباب بيلعب في انديه. هو بعد اذن حضرتك يا فندم، الموضوع ده فجر عندي نوع من الفضول. انا اعرف طب ايه هو المناطق، ايه دورها؟ يعني اذا كان الباسورد موجود في الاتحاد المركزي وساعه الانتقالات مش محتاج للمناطق، ما هو دور المناطق يعني؟ ده السؤال اللي كنت بساله يا باشمهندس سعادتك يا استاذ ابراهيم. انا بسال يعني المنطقه دورها ايه؟ قال لك ده رئيس منطقه بني سويف يجهل اللوائح، ده يجهل اللوائح، علمونا اللوائح بتاعتكم. طبعا انا الكلام ده لا اقبله تماما. طبعا قول انت هذا الكلام، ما فيش، ده هو بس بيهاجم. طب اعلنت اعتراضك علشان سعادتك اعلنت اعتراضك واحتجاجك، انت ليه ما اتحركتش لغسيل ماء وجهك اما كانت في مشاكل كتيره جدا للاتحاد؟ فين الشرط بتاع الاتحاد اللي ضاعت؟ فين مشكلات الطياره اللي ركبها احد اعضاء الاتحاد في قبل مباراه مهمه جدا لمنتخب مصر؟ في فضايح كاس العالم، في ليه ما اتحركتش؟ فين اللي اتعامل مع ضابط؟ معقول يا دكتور وانت رجل اعلام تسيب موضوع مهم زي تصريح حضرتك وتمسك في الحاجات الفرعيه الصغيره دي؟ شويه شنط على شويه، ده كلام برضه يا دكتور. يا دكتور المهم انت ازاي تقول كده، انما الحاجات التانية دي ده كلام كله ياخد براحته. يا فندم الهدف ان انا ابقى عبره للمناطق الثانيه، ان انا المناطق لازم تسكت، المناطق مظلومه، المناطق بيحتاجوها فقط لما يكون في مصالح. المناطق دي لكن وينتظروا بقى ان يبقى في انتخابات، اما يبقى في مش عارف ايه، اما يبقى في مصلحه تمر، لكن غير كده بيكونوا اعضاء. انا ارفض تماما هذا، انا مش محتاج ان انا لا اتسول موقعا. صحيح. لا انا يا اما تبقى المنطقه لها راي او لا، وحتى لو ما فيهاش طب ما تغير اللوائح. اشمعنى بتغير اللوائح لصالحك انت بيكون فيها يعني غنايم؟ لكن لما يكون في مصالح ديمقراطيه، مصالح للبلد، مصالح للشباب، مصالح للناس، ارضاء للراي العام، ليه انت بتستفز الناس؟ بتستفز الراي العام ليه؟ وليه بتضرب عرض الحائط بكل شيء؟ وليه بتستقوي؟ يعني من امن العقاب اساء الادب. صحيح. من يعاقب من يعاقب من؟ طب دكتور بعد ما حضرتك كتبت التغريده اللي فاتت وكشفت على الموضوع، حد من اعضاء المجلس تواصل مع حضرتك؟ ما فيش غير الدكتور كرم كردي اللي هو يعني اتصل بيا وحاول يراضيني وكلام يعني ويفهمني المناطق ملهاش دور والكلام ده. قلت له انا ارفض هذا الكلام حتى لو كان لائحي. انا بطالب ربما تكون ضاره نافعه
ان انا المناطق يبقى لها دور والمناطق دي مظلومه، يا اما دور يا اما لا دور. وبنادي بان يكون في اللوائح وتعديلها ان رؤساء المناطق يكونوا بالانتخاب. اذا كان رئيس الاتحاد واعضاء مجلس اداره الاتحاد بالانتخاب، ليه ما يكونش رئيس المنطقه بالانتخاب من النوادي نفسها حتى يكون في خدمه المنطقه؟ طب ايه فايدتي؟ صحيح. ايه فايدتي؟ احنا بندور على كراسي وبندور على مناصب؟ لا، اسف جدا، احنا بندور على مصلحه البلد، بندور على مصلحه الشباب، بندور على مصلحه الرياضه. اذا كان هناك من يبحث عن هذا كان بيه. انا اشكرهم طبعا لان هم اتصرفوا بحماقه كالعاده. وانا يعني انا هديت بالاستقاله وكان ممكن ان انا اقدمها رسميا، بس انا كنت متوقع منهم هذا الغباء ان هم ينفعلوا ويقولوني ويجيبوا واحد تاني من غير ما اعلم، لا تحقيق ولا سؤال ولا ليه التكبر ده؟ على مين؟ تكبروا على مين؟ تعرفوا مين يتعاملوا مع مين؟ انتوا بتجيبوا رؤساء مناطق عارفين من هم ورجاله قاعده على كراسي لازم يبقى لها موقف. لكن اللي تعطي نصبه، اسف جدا ارفض تماما هذا الكلام، ولا منصب ولا رئيس اتحاد ولا رئيس منطقه ولا رئيس اي شيء. احنا بنعمل لصالح البلد، هو دي كلها تطوعي، احنا بناخد فلوس؟ ده كله عمل لصالح مصر. كله لصالح طب الشباب. انت تم السؤال او التحقيق او نمشي؟ هم عقلوني بالعكس، ده هم قالوا لي احنا بنقول الفساد بنشجع الفساد، اي واحد يقول كلمه حق لا. طب ازاي بقى الناس تتكلم؟ ازاي الناس تقول هنا غلط وهنا صح؟ فين الديمقراطيه؟ يقولوا لي وهم عملوا ايه في فسادهم؟ صحيح. انا قلت كلمه حق. صحيح. ده موقف محترم يا دكتور. ايوه بس يعني كيف ابلغ وسبب طب السبب الذي سيق يعني يا دكتور انا مستغرب يعني. انا تسمح لنا يا دكتور بس عشان اتواصل معاك يا دكتور. تماما يا دكتور. يعني اذا فكروا انهم انا بالعكس انا مبسوط ولم يحرك لي شعره، بس انا مبسوط لانه وصل رساله للاخرين. يا دكتور محمد الناس اسكت، الناس مش هتسكت. صحيح. دكتور محمد تأذن لنا بس ان احنا عشان نبقى نحن والساده المشاهدين فاهمين ماذا حدث. هل حدث اي نوع من انواع الاستفسار، بلاش التحقيق، التواصل معاك، العتاب، اللوم، ولا المصوغ بتاع تغيير رئيس المنطقه؟ ولا لوم ولا جواب ولا رساله، ده هم فوق القانون. يعني ما قالولكش سبب التغيير المنطقه ايه؟ طيب لا ابدا ولا حاجه. هو الاستاذ صلاح بدر راجل محترم وكان رئيس منطقه قبل كده وهم شالوه ورجعوه تاني. هو راجل شخصيه فاضله، انا ما بتكلمش على المواقع ولا اتمنى له لا ما احنا وانا بوجه رساله لكل المناطق مش بني سويف فقط. حقوقكم لازم تاخدوها، موقفكم لازم يكون موجود. حقوق الانديه الغلابه في المظالم، في انديه الاقاليم، في الشباب اللي مش لاقي نادي يلعب فيه، الشباب يلعب على اسفلت كوره، وفي ناس بتاخد ملايين ومليارات وتروح تفتح الاتحاد يوم الجمعه وتروح. ما هو الان لايحه لكن ما فيها شبهه، درعوا الحدود بالشبهات. صحيح. ليه يعني؟ ليه؟ لصالح مين؟ هل ده لصالح الرياضه؟ هل ده صالح نفوس الناس والتشجيع الناس والراي العام؟ ايه ده؟ انت بالعكس انت بتثير الراي العام، انت بتدلدل الناس، انت بتعمل فتنه بين الجماهير. الناس كلها سابت الموضوع كله، وقعت الانديه والمشجعين في بعضهم ده مؤيد لا، القصه قصه مبدا، قصه حق. تستطيع انك تدير الناس كان بيها، ما تستطيعش خلاص. اما انت بقى مش لاقي حد يقول لك اقف مكانك، مش لاقي حد يسالك، وانت بقى فرحان انك جبت البطوله جت بطوله افريقيا، احنا عارفين ظروفها، ومع هذا جت باسم مصر وباسم رئيس مصر وجهوده وباسم الدبلوماسيه المصريه، مش اتحاد الكوره. اتحاد الكوره يسال عن نتائج كاس العالم، يسال عن فساد كاس العالم، يسال عن مصايب قفلتوا الدفاتر ليه؟ دفاتركم برضه واللوائح لوائحكم والاخرين يجهلوا. يا الله انتوا على كل شيء يعني ربنا بقى علام بيكم. شاكرين جدا، انا ارتحت جدا والله العظيم، مبسوط. ومكان انا يعني ما الحمد لله ان انا خرجت منه، والحمد لله اللي بالطريقه دي. انا كان ممكن جدا ان انا اقدم استقالتي، بس انا فكرت مرتين. انا كنت عارف ان هم اغبياء ويفعلوا هذا الكلام عشان يكشفوا نفسهم امام الراي العام. شكرا دكتور محمد. من عنصر الجمهور في تاثيره على النتائج في الملعب؟ الكلام اللي قاله المهندس عدلي في التاثير ما يحدث خارج الملعب وتاثيره على البساط الاخضر. الاهلي لعب مع بيراميدز بدون جمهور، واتقال التفسير